السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو الرياكت سوشيال نيتورك. في الجزء السابق قلنا الاكشنز وزدنا الريديوسر. حقا نسيت مزدتش الريديوسر في الروت ريديوسر، نسينا مزدناش هنايا حيت ضروري ما خصنا نزيدو هنا باش يعرف اش من ريديوسر اش خدامين. فما تنساش تزيدو هنايا بوست ريديوسر فماشي مشكل نريكوبيريوه مانيال. صافي مبغاش يدير له الاوتو امبورت، غادي نجي لهنا بوست ريديوسر ونريكوبيريوه من البوست ريديوسر. فغير فاش نزيدوه باش نخدمو به يعرفنا على اش من ريديوسر كنهضرو. فعندنا سيدي غادي نرجعو قلنا للهوم. هنا في الهوم فين غادي نافيشيو لي بوست ديالنا. اول حاجه غادي نديروها نعم سيزي غادي نحتاجو نديرو الامبورت اليوز. كنا غادي نديرو الامبورت اليوز ديسباتش هكذا. غادي نحتاجو حتى الكونيكت from react router dom. وهادشي خصك تكون حفظتيه. حتى اللينك غادي نحتاجوه، حتى غادي نديرو دي ليان ديال اللينك. ومن بعد سيدي غادي نريكوبيريو جي دبليو توكن حيت غادي نحتاجوها. خص يكون اليوزر كونيكتي، غنقولو جي دبليو توكن نريكوبيريوها is logged. ايوا is logged كاع ما تريكوبيراتش حتى هي غادي نريكوبيريوها من الاوت is logged from ان هي في الهيلبرز وعندنا في الاوت. عندنا سيدي ماذا اخر؟ عندنا الديسباتش. قلنا كونست ديسباتش كتساوي لنا use dispatch. وعندنا هنايا const. هنايا فاش اون فوا تشارج على باج react.use effects. هنايا غادي نريكوبيريو لي بوست ديالنا. فإن فوا غادي تشارج على باج ديالنا خصنا بعدا نتيستيو بأنه راه السيد راه مكونيكتي اف جي دبليو تي. مخصش تكون كتريتورني نال، يعني راه ما مكونيكتاش. غنقولو فانكشن سميوها load posts. وهاد الفانكشن هادي فيها غادي نديرو dispatch get all posts. هي هادي متنساش دير لها الامبورت. ها هي get all posts. وغادي ياخدو توكن جي دبليو تي توكن، وغادي تاخد الاي دي جي دبليو تي يوزر اي دي. ومن بعد غادي نكزيكوتيوها. غادي نقولو لود بوستس. صافي هادشي اللي كاين هنايا. في حالة ما الا ما كانش مكونيكتي غادي نافيشي واحد if not gwt ما كانش مكونيكتي. if not gwt غادي نافيشي واحد div باش نقولو له بانه راه خصك تكون مكونيكتي الا بغيتي تشوف لي تويت كونتينر. وهنايا داخل الكونتينر غادي نديرو رو ومارجين 5. وهنايا call md tweet و mx auto. وهنايا غادي نديرو واحد الاليرتس info. هنايا غادي نديرو داك اللينك اللي ريكوبيرينا حيت داك اللينك اللي جبنا به باش غادي نخدمو. غادي نقولو له connectez-vous
pour voir les tweets. وهنايا غادي نديرو to/login. Connectez-vous pour voir les tweets. فنشوفو نديروها واحد شنو قالك هنا كنروت use dispatch from react router. فين انا منين جبت داك use dispatch؟ جبتها من react router دوم. الله يعافى، فعندنا واحد الخطأ هنايا. هادي نكوبي هاد لابارتي هادي. فبالنسبة هنايا عندنا غير اللينك، هنايا ماشي رياكت رياكت ريداكس، هذا خطأ. شنو قالك خور تما؟ Axios is not defined هنايا في البوست اكشن، حيت ما ريكوبيريتش Axios. import Axios from Axios. فشوف عاوتاني دابا شنو هاديك عاوتاني قالك expected search for line 21. line 21 فين هاد 21؟ هنا في الهوم 21. لا انا نسيت ما درتش الريتورن. ما تنساش دير الريتورن. cannot resolve post reducer from user. الروت ريديوسر عاوتاني راه فيه واحد الايرور هنايا بوست، فبوست ماشي يوزر. انا راني غلطت فيها قبيله. مازال ايرور، مازال user post has already been declared. فغادي نجيو لهنا لتحت، عندنا هنايا updated post. هنايا هاديك ديجا قال كاينه، غنسميوها new updated post، وهنايا غادي نعطيوها new updated post حيت هادي ديجا ديكلاريناها هنايا. فاش عاودنا ديكلاريناها هنايا قالك راه ديجا مزيان. بعدا ملي شفنا هاد لي زيرور حسن ما كان بقينا حتى البوست. شنو هذا عاوتاني ريتو نسيت ما زدناش الديفولت. شتي شحال من حاجه درنا يا حبيبي وغلطنا فيها. شتي نسينا ما درناش الديفولت ريتورن ستيت. فزيد الديفولت هنا في هادشي كلشي سببو الزرب. هادشي انا علاش ما كنبغيش نزرب في الحقيقه، ولكن شي خطرات شي وحدين كيقولوا لي راك كتهضر غير بشويه خصك تزرب، كنديروا لهم خاطرهم كنزربوا. ملي كنزربو كنتعطلو. فإلا مشينا دابا لاكاي هانت قال كونيكتيفو بوفوار لي تويت، حيت انا ما مكونيكتيش. دابا هادي هي اللي درنا هنايا. بقالنا خصنا بعدا نزيدو داك الماب ستيت تو بروبس. فغادي نريكوبيريها غير من البروفيل، حيت راه هادشي ديجا درناه. الا درنا كوبي كولي ماشي مشكل. فغادي نزيدوها هنايا. حنا هنايا الهوم، حنا هنايا كنريكوبيريو من البوست، كنريكوبيريو منو البوست. ممكن تزيد الايرورز كيما قلتلك، كانت شي ايرور غادي افيشيها. هنايا غتكون عندنا بوست. صافي هادشي اللي كاين. وهنايا غادي نستقبلو البوست ولكني مازال ما في لافيشاج ما غاديش نافيشيو هنايا. فغادي نزيدو واحد الكومبوننت. هاد الكومبوننت هذا غادي نسميوه بوست ليست. هاد الكومبوننت بوست ليست هو اللي غادي ياخد لي بوست وغيافيشيهم بوست ليست، حيت غادي نحتاجوه في جوايه اخرين. داكشي علاش زدناه هنايا. فغادي نقول حتى يكونوا عندي لي بوست عاد صيفط لنا البوست. مازال دابا نقلب نشوف نلقى شي حل لهاد اللعيبه هادي، وغادي نشوفو كيفاش نبقاوش نديروها كاع. فغير انا دابا غير العكز وصافي، ماشي غير العكس. فبالنسبه لهاد البوست ليست خصنا نزيدوه،
خصو يكون عندنا في الكومبوننت. خصنا نديرو import post list from، غادي يكون عندنا في components هنا /post list. مازال دابا مزدناش، حنا غادي نزيدوه دابا هنا في components، فغادي نزيدوه ها هو post list بوان جاس. غنجي لهنا وغندير rfc. ودابا صافي راه كاين فهنايا. نشوف مازال حسبني راني ضربت شي 20 دقيقة ولا لا. مازال الحال. دابا غادي ندوزو للبوست ليست. فحنا غيجيونا لي بوست هنايا كما صيفطناهم، غيجيونا هنايا. نزيدو غادي نزيدو سيدي واحد الفاريابل نسميوها داتا، وهنايا set داتا فالرياكت بوان use states. فهاد الداتا هادي غادي نعطيوها arrived، هي اللي غنعطيوها لي بوست. وغادي نحتاجو dispatch و connect. غادي نحتاجو لا connect ما نحتاجوهاش، نحتاجو dispatch. فغادي نجيبها حيت عييت بالكتابة. غادي نبدا دابا غير كنكوبي ونكولي وجي دبل تي توكن حتى هي نزلوها نزيدوهم هنا بجوج. وهاد الإز لوجد حتى هي خصني نريكوبيريها. فين هي داك إز لوجد؟ ها هي. نجيبوها ونزيدوها ها هنا. فدابا ملي ريكوبيرينا هادو غادي نخدمو اون فوا تشارجا لاباج ديالنا يوز افكت. اون فوا تشارجا لاباج غادي نعطيوها، حيت لي بوست يقدروا يتبدلوا، فغادي نخليوهم هنا. غادي نعطيوهم هاد الأراي باش تاخدهم بعين الاعتبار. فاون فوا غادي يتبدلوا غادي نعطيوهم للداتا اللي هي لي بوست هاد. فباش فاش نزيدو حنا شي بوست هو غيلاحظ بان العدد ديال لي بوست تبدلوا، فغادي يعطيهم لهاد الفاريابل هادي اللي هي داتا. دا هو الدور ديال هاد اللعيبه هادي. وهنايا غادي نجيو هنا في الريتيرن غادي نديرو واحد الكلاس نيم سميتها رو، وهنا المارجين 5 ونفس داكشي. المهم راه سبق ودرنا نفس الشي كولو MT8 وهنا MX اوتو. فخصني نبدل هاد اللعيبه هادي. نجي لهنايا اوتو، وهنايا غادي نخدمو بداك الداتا اللي زدنا. تكون عندنا الداتا بوان ماب، والداتا بوان ماب غادي نريكوبيريو منها البوست ولا ايتم اللي بغيتي سميه. وهنايا غادي نديرو لافيشاج. بالنسبه للافيشاج غادي نديرو ريتيرن، وعاوتاني غادي نخدمو بواحد الكومبوننت اخر اللي غنزيدوه. الكومبوننت هذا هو اللي غيتكلف بلافيشاج، غنسميوه بوست. هاد البوست هذا غادي ياخد البوست اللي غادي يكون هو الايتم، وغادي ياخد الكي اللي غيكون هو الايتم ايدي. فالايتم هو بوست بحال الشي الاخر من بعد غادي نزيدوه. فكنظن واش كاين شي حاجه ماشي ديك هنايا. نسيت ما سديتش الكومبوننت هنايا. وهاد الكومبوننت هذا بوست حتى هو غادي يكون مع نفس الكومبوننت غيكون معاه. غادي نديرو import post from في نفس الاخر، فغيكون بوست اللي مازال مزدناهش. فغادي نزيدوه دابا هنايا داخل الكومبوننت. زيد واحد اخر سميه post.js، وداخل هاد البوست هذا هنايا فين غادي يكون لافيشاج. فعاوتاني غادي نعاودو نفس الشي rfc. هنا عندنا الكومبوننت بوست، غادي نستقبلو البوست ديالنا هنايا. و شنو اخر اسيدي؟ غادي نزيدو هنا واحد الفاريابل باش نفورماطيو لا دات فوقاش تزاد البوست. فغنقولو ديت كتساوي لنا بوست، خص بعدا حتى يكون عندنا البوست
عاد نخدمو ولا نديرو نيو dates وغادي نعطيوها post created at فوقاش تكريا. وبالنسبة غادي نحتاجو GWT اللي هي توكن غادي نحتاجوها. المهم غنزيدوها حتى من بعد ونشوفو ونعرفو علاش. دابا غادي نديرو نافيشيو الداتا ديالنا هنايا، افيشيو لي دوني ديالنا. غادي نديرو الكلاس نيم فعلنا الكارد وغادي نعطيوها واحد المارجين بوتم 2 وعندنا بوردر نعطيوها بوردر برايمري. وهنا داخل هادي غادي نزيدو عاوتاني واحد الكارد هيدر وغادي نزيدو واحد البي جي لايتس فراني انا نسيتها. خصني نقلب على شي لعيبه اللي كيعرف هاد اللعيبه يخليها لنا في شي كومونتير كيفاش نبقاو نبدلو بلا ما ندخلو لداك. وغادي نزيدو عاوتاني واحد الديف غنعطيوها بوست ايميج. فهادي دابا نزيدوها من بعد نشوفو الديفليكس. ماشي هنا عندنا معنا الديفليكس وهنايا فليكس رو وهنايا justify content start. شوفوا هنايا وهنا غادي تكون عندنا ليماج. فغادي نشوف نهز ليماج من البروفيل حيت عكست انني نعاود نكتب داك ليماج. وهادي فين هي داك ليماج؟ ها هي هنايا زو ليماج. لا ما عندناش ليماج. لا عفوا علينا ما عرفتش انا منين جبت هاد ليماج. فما عندناش ليماج. الا بغيتي تزيد ليماج زيدها كيف زدنا في حيت انا في الاول كان عندي بلوغ فهمتي. كان عندي بلوغ وقلبته رديته السوشيال نيتورك فهمتي. فالا بغيتي تردو بلوغ ممكن تزيد ليماج كيف زدناها في الاخر كيف زدناها في اليوزر. هنايا غنزيدو واحد h5 text dark font weight dark font weight bold font weight bold. وهنا في الوسط غادي نزيدو post باي حيت راه كنريكوبيريو البوست باي والنيم ديال السيد اللي حط البوست. من بعد سيدي شنو عندنا الديت. فنفس الشي غادي نجيبو هنا وغادي نديرو الديت. غير هنا غادي نديرو تكست تنجم يعني لا دات فوقاش تزاد هذا البوست. وهنايا غادي نقولو dates.local date to string اللي هي هاد الديت هادي اللي زدنا هنايا. هاد الفاريابل اللي زدنا هنا الفوق هادي. سيدي دابا عندنا الديت. من بعد وغادي نزيدو ديال لا سوبريسيون هادي. فما غاديش نزيدوهم دابا نخليهم حتى من بعد ديال باش نسوبريميو هادي من بعد نزيدوها. دابا عندنا شنو عندنا هنايا؟ قلنا الهيدر. هنايا غادي نزيدو الكارد بادي. فما عرفتش انا منين جبت هذا حق هذا حيدها صافي ما عندنا ما نديرو بها حيت قلتلك كنت دايرو بلوغ ومن بعد حولتو بغيتي تحولو البلوغ راه ممكن تحولو البلوغ ولكن يخدم بليماج كيما زدنا ليماج في اليوزر. عندنا عاوتاني ديف بوان كارد بادي. هنايا كونتوني ديال بوست بوان تكست ولا تويت بوان تكست ولا اللي بغيتي تسميها. وعاد عندنا في الكارد فوتر غادي نديرو عاوتاني واحد الكارد فوتر غادي يكون عندنا فيها اللايكس ولي كومونتير. فالكارد فوتر غادي نديرو واحد ديف تكون بحال هاد الديف هادي نجيبوها نزيدوها هنايا. فهنايا عندنا ديفليكس هنايا بلاش هادي نخليوها هكذا. هنا justify content
center line items center. فهنايا راني انا غلط، هاد ستارت هادي خصها تكون هكذا تير ستارت. وهنايا سيدي في الوسط غادي نشوفو، غادي نزيدو واحد الاش 5 نديروه المارجين رايت 2. وهنايا داخل هاد الاش 5 غادي نزيدو واحد السبان وغنعطيوها البادج دينجر والبادين 2 والمارجين رايت 2. وداخلها غادي نديرو واحد الاسباس هكذا، هذا غير باش كنديرو اسباس بصح. داخلها غادي نديرو اللايكس، شحال عندنا ديال لايكس، غادي نديرو لايكس وها اللانس. فاللانس هي اللي كتعطينا العدد ديال اللايكس. هنايا غنديرو واحد الاسباس اخر وغادي نعاودو وغادي نديرو عاوتاني حداها، هنايا حداها غادي نديرو واحد الاي عاوتاني واحد الايكون ديال باش اليوزر الا بغا يزيد لايك نديرو هارت تكست دينجر. هادي من بعد غادي نشوفو القصة ديالها. وعاد غادي نزيدو عاوتاني نفس الشيء بالنسبة الاخر الكومونتير، باش ناجوتيو كومونتير، عاوتاني كومونتير غادي نديرو بادج هنايا بادج برايمري. فمازال مازال دابا ما درنا حتى شي حاجه في هادشي. دابا انا غير باش نافيشيو صافي ما الاخر ما الكود لي فونكسيوناليتي مازال ما زدنا والو. هنايا كومونتس دوت لينث، ولكني مازال ما جبدناش الاخر لي كومونتير ولي لايكس. فغادي نزيدو هنايا نزيدو واحد جوج نتاع لي فاريابل ونسميو وحده لايكس سيت لايكس. غادي نقولو الرياكت بوين يوز ستيت وغادي نعطيوها الراي ديال الفيد. نجي لهنايا غادي نكوبي نفس الشيء دير كومونتير والسيت كومونتس وغنخليوها فيد. وهنايا في اون فوا غادي تشارجا لاباج ديالنا غادي نزيدو واحد الكود غنقولو رياكت يوز افكتس. وهنايا غادي نجي غادي نسد هنايا غادي نقولو غادي نتبعو البوست بوان لايكس، حيت البوست بوان لايكس يقدروا يتبدلوا البوست بوان كومونتس، لي كومونتير يقدروا حتى هما يتبدلوا. هنايا اون فوا غادي تشارجا لاباج غنقولو سيت لايكس غنعطيوها بوست بوان لايكس ونفس الشيء. ولكن خص يكون عندنا لي بوست، يكون عندنا البوست يكون عندنا البوست غادي نعطيوه باش ما يعطيناش داك الايرور ديال undefined. وهنايا set comments يعني لي كومونتير غنعطيوهم الكومونتس. فدابا حنا ريكوبيرينا هادو صافي. كنظن هادشي اللي كاين. نشوف فين وصلنا لها هنا، فنشوفو شنو واش عندنا بعدا شي ايرور، حيت راه قبيله وحنا كنكتبو مازال ما تستينا والو. قالك is logged not defined. فين هادشي؟ في البوست هنايا ما ريكوبيريتش داك is logged، فنريكوبيري واخا مازال ما خدمناش بها. المهم هاديك غادي نحتاجوها من بعد، خليها تما صافي. فغادي ناكtualiزي ونشوف. ترى مقبيله وحنا كنكتبو ما عرفناش حتى شنو درنا. فقالك خصك تكونيكطا، فما عقلتش كاع واش عندي شي حساب ولا ما عنديش شي. فغادي نعاودو نفتحو شي حساب. فهنا نفتحو حساب. واش كاين شي ايرور ولا شتو تعطل. فبين
فاليدي. فانا دابا مكونيكتي كتشوف، ولكني ما كاين حتى شي بوست. علاش؟ حيت انا ما مسويفي حتى شي واحد، فهمتي؟ ما مسويفي حتى شي واحد من هادوك اللي زادوا لي بوست. فإلا جيتي لهنا هي get all. لا راني بلاتي، راني انا غلط، مازال ما درناش ديسباتش واخا هكداك ما غادي يتافيش عندنا والو. لا ها هي get all post راه حنا دايرينها load post. واقيلا دايرين نفس الاخر، نفس فهي راه اكزيكيوتات، غير هي الاري فيها زيرو حيت ما كاين حتى شي بوست. ماشي ما كاين حتى شي بوست، حيت اليوزر اللي مسويفيهم ما عندهم حتى شي بوست. ولكن الا درنا جينا فين هو الكونترولر ديالنا، الكونترولر ديالنا اللي هو بوست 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 بوست. فين هو الكونترولر هذا؟ فإلا جينا لهنا فهي get all post. فاحنا كنقلبوا على لي بوست اللي ديال اليوزرز اللي كيسويفيهم هاد اليوزر. فإلا حيدنا درنا غير find، يعني درنا غير find غير يلقانا بلا ما يلقاناش، يلقانا لي بوست كاملين، يعني ماشي غير ديال الناس اللي كيسويفيهم هاد الشخص هذا اللي هو مكونيكتي. فنعينو على ما يعاود يرو ديماري السيرفر. فكاين هنا شي ايرور جي دبليو تي مع الفورمات، وانا غادي نعرفوها واش ما كاين، واش كاين شي مشكل عندنا ولا كيفاش. فنعينو على ما يتكونيكتا، حيت حتى الكونيكسيون ثقيله. المهم حاولوا انه نصبروا معنا وصافي، ما دير اللي ما نديرو. ما كنعاود لك، عرفتي الاحساس اللي راني كنحس به دابا؟ العافيه، عرفتي الصاد، كنحس براسي تسقت. فنشوفو هنا، فانت كيف كتشوف البوست هو هذا. فكاين بوست واحد هو اللي بقى، حيت كنا سوبريمينا شي واحد. فحليم العلوي هو اللي زادو في 19/8/2020، وهو السلام صافا. وكاين هاد كومونتير وهادي غنشوفو كيفاش نديرو بيناتهم لاسباس. فين كاين هنا في بوست، فزدناهم هنايا. مازال غادي نزيدو شي لعيبات اخرين. فين كاين هاديك الكاونت لاصقه مع اللايكس هنا،